رسميا شباب، يوم الخميس القادم، يوم 24، يعني ان شاء الله هذا الخميس، عندنا عقد اختيار على ال package اللي اخذنا عليه الفتحة المجانية. عقد اختيار رسمي 100% مثل ما موضح بالرسالة الجو الموجودة. عقد اختيار يعني نكمل مهمات وناخذ هذا العقد الاختيار اللي على هذا ال package اللي مكون من 15 لاعب. خل نروح نشوف شلون ناخذ العقد الاختيار. مثل ما موضح قدامكم، ونروح على المهمات. هذا شباب، هذا عقد الاختيار. كمل مهمات. هسه نكمل 12 مهمة هن. هسه حاليا عندنا 14 مهمة نكملهن، والخميس تنزل مهمات جديدة نكملهن، يصير عندنا 15 مهمة، ويعني الاهداف تكمل ال 15 من الاهداف وناخذ عقد الاختيار، وايضا فتحة مجانية على pack رونالدينيو ال Big Time. مثل ما موضح قدامكم شباب، هاي العقد الاختيار على هذا ال package كاكي او ال package اللي اخذنا عليه الفتحة المجانية. هذا ال package اي هذا ال package شباب، تشوفوا يفتح يوم 24 شهر السابع، يعني ان شاء الله الخميس. ولا تنسون ال like والاشتراك، واي شيء تواجهونه علقوا بالتعليق.